اجي نوريكم كيفاش تحضروا روز تونسي ازعر بالفاكهه، كيجي لذيذ وبنين وسهل في التحضير. قبل ما نبدا معكم الوصفة كنتمنى لكم سنة امازيغيه سعيده، ان شاء الله تدخل عليكم بالصحة والسلامة وبكل ما كتمناو يا ربي في حياتكم. ما تنسوش انكم تشتركوا في القناه، تشجعوني ب j'aime و commentaire زوين. يلا نبداو. لهاد الوصفة غادي نحتاجو لحم العلوش اولا لحم الغنمي. انا اختاريت souris d'agneau، تومة محكوكه، عندي هنا بصيله اللي قطعتها رقيقه، الملحة، العطريه او التوابل. غادي نحتاجو الخرقوم، تابل، شوية ديال الفلفل الكحل، شوية ديال القرفه. هادو اختياريين، بغيتو ديروهم ديروهم، بغيتوش تقدروا تستغناو عليهم، ولكن صدقوني انهم كيبننوا بزاف هاد الروز. donc عندي هنا نجيمو، جوج حبات الهيل، وورقة نتاع سيدنا موسى اولا ورقة الغار. وللتزيين هنا عندي شوية ديال الزبيب وشوية نتاع الفاكهه. انا اختاريت هنا ال noix وشوية ديال noix de cajou وشوية ديال اللوز. يلا نبداو على بركة الله. هنا في الطنجره درت شوية ديال الزيت العادية وشوية ديال زيت الزيتون. غادي نزيد عليهم البصيله، غادي نزيد عليهم هذيك الثومه، واللحم اللي عندنا، العطريه اللي عندنا. وما نساوش بطبيعة الحال الملحة. غادي نزيد شوية ديال الماء باش ما تحرق لياش العطريه. وغادي نخليو هاد اللحيمه ديالنا كتقلى على خاطرها. شوفوا من بعد ما تقلات ليا اللحيمه ديالي مع هذيك البصيله والعطريه، دابا غادي نزيدو عليها الماء سخون على قيمة اللي غيطيب لنا داك اللحم واللي غادي يقدنا الطياب نتاع الروز. donc انا غنكتشف فيه بهذا الماء هذا، بهاد la quantité. انا غادي نغطي الكوكوط ديالي، نغطي عليها ونتلاقى معكم من بعد منين يطيب ليا اللحم. donc هنا اللحمة ديالي من بعد ما طابت راني حيدتها، وحيدت داك عويد القرفه والهيل والنجيمه. عندي الروز اللي غسلته 4 ديال المرات. دابا غادي نزيد الروز على la sauce اللي عندي. donc دابا من بعد ما زدت الروز غادي نسد عليه وغادي نخليه يطيب على خاطرو. ها نتوما غندوز نقلي هذاك اللوز اللي غادي نزوقو به. ها نتوما من بعد زدت عليهم هذاك les noix و les noix de cajou باش يتحمروا حتى هما. ها نتوما الروز ديالي من بعد ما طاب شوفوا كيفاش كيجي، واللحيمه ديالي ها هي. هنا داك الزبيب غسلته مزيان وطيبته شوية في ديك la sauce نتاع الروز. وهنا les fruits secs ديالي من بعد ما تقلاو. دابا غادي ندوز لطبق التقديم. هكا جا الطبق ديالي، زينته بهذه الطريقة. كنتمنى انه يعجبكم وما نعاود لكمش على الريحة، تبارك الله يا سلام، وبصحه والراحة.